في غابة بعيدة، كان هناك ذئب شاب ضعيف، تضحك عليه الحيوانات لأنه لا يستطيع الصيد وحده. كان يحلم بأن يصبح الأقوى، لكنه كان وحيداً. ذات يوم، أعلن ملك الغابة، الأسد، عن مسابقة: أقوى حيوان هو من يحضر غزالاً حياً من سهول النمر. الجميع خاف، حتى الذئاب الكبيرة رفضت. لكن الذئب الضعيف قرر المحاولة، رغم علمه بالخطر. قضى الليل يدرس خطوات النمر ويخطط بذكاء. في الصباح، استغل انشغال النمر، وبخطة محكمة حاصر غزالاً صغيراً ودفعه نحو واد، ثم أمسك به دون أن يؤذيه. عندما عاد بالغزال، صدم الجميع. قال الأسد: القوة ليست في العضلات، بل في العقل والإصرار. ومن يومها، أصبح اسمه الذئب الذي خلق نفسه.